السلام عليكم. درس تاع اليوم هو لوس بيريفراسيس فيرباليس. نبداو. لوس بيريفراسيس فيرباليس هادوما يستعملوهم مع توجور اللي يجو مع الانفينيتيف، توجور قدامهم يكون الانفينيتيف. فهمتوا؟ دونك نبداو نشوفو كل وحده فيهم واش تكسبريمي. هنا ليكزامبل الاول قال كيريس كومير algo conmigo، قالو غراسياس اكابو دي كومير، قالو داك حاب تاكل عبسه معايا، قالو ميرسي جو فيان دو مونجي. فهمتوا؟ Bon, acabar de هذه expresa una acción que se realiza hace un poco tiempo y se termina en el momento de hablar. Bon, تبدا عندها شويه وقت بعد تخلص في لو مومون تاع اللي رانا نهضروا فيه كي نستعملوا هذه اكابو. فهمتوا؟ اكابو هي شغل جو فيان دو فير هذيك الحاجه. فهمتوني نورمالمون؟ باغ اكزومبل نقولوا acabo de llegar، je viens de partir. ولا los alumnos acaban de leer el texto، شغل هذاوين كانوا هم رايحين يقراو لو تكست. فوالا هذه هي اكابو، ونستعملوها مع انفينيتيف تاني. انفا هما كاع يتستعملوا مع الانفينيتيف، وكل وحده واش تكسبريمي. عندنا لي دوزيام قالو نو مي امبورتان لوس استوديوز، الاخر قالو نو تينيس رازون ديبيس استوديار، قالو ما يهمونيش لي زيتود. الاخر قالوا لا ما عندكش الحق، قالوا لازم تقرا. بون مع ديبير كيف قلنا يجي مع الانفينيتيف، وديبير كي شغل راك تقول سي اون اوبليغاسيون، راك توبليجي فيه. فهمتوا؟ باش نستعملو ديبير. هذا هكا. تروازيام قالو cuántos años tiene Carlos. ومن بعد دوزيام قالو no sé debe de tener 20 años. بون قالو كارلوس هدايا شحال في عمرو. من بعد دوزيام قالو ما على باليش، قالو نورمالمون il doit y avoir واحد لي 20 ans هكاك. فهمتو؟ دي بيردي هي واش تكسبريمي بها لا بروبابيليتي، الاحتمال باش تعملو دي بيردي. فهمتو؟ هايليك دي بيردي واش معناتها il doit. حطو هنايا توجور الانفينيتيف. انا كاتريام هدايا قالو no me siento bien porque fumo mucho، قالو pues deja de fumar ahorita mismo. قالو je me sens pas bien ou parce que راني نتكيف بزاف. قالو دونك لازملك تحبس الدخان، dejar de fumar. Bon, dejar de هذه bon, elle exprime quoi dejar de باش تحبسها بس genre il fait de una action. فهمتوا؟ باش هذيك لاكسيون تمد لها انفان تستعمل dejar de. فهمتوا؟ dejar de شغل tu dois laisser ديك الحاجه. فهمتوا؟ معنى قالو dejar de fumar. Bon, laisser de fumer هكا. cinquième هاوليك قالها لك هنايا cesser de fumer. cesser هي تحبس. cinquième قالو que dices a los holgazanpes. bon el cinquième قالو que dices a los holgazanes، قالو les digo hay que trabajar. قالو واش تقول لي جون فنيانين، قالو نقولهم لازم تخدموا. فهمتوا؟ بون ايكي واش elle exprime quoi؟ expresa la obligation تاني impersonnel تاني c'est une obligation. نقولو il faut ايليك ايكي توجور من هنايا الانفينيتيف. عندنا السيديام هادية قالو que planificas hacer por la tarde، قالو por la tarde voy a practicar deporte. قالو واش راك مخطط دير في لا تاردي،
قالوا راني مخطط ندير لو سبور. بون مع فوي واش دير expresa la intención de realizar una acción en el futuro. معناتها كي تحب دير اون اكسيون في الفيوتشر تستعمل فويا هادي، فهمتوا؟ فويا ولا هي من الانفينيتي سي اير ياك. وعندنا السبعة هادية. قالو que hacen los padres con sus hijos. قالو tienen que comunicar con sus hijos. هنا قالو واش راهم يديرو لي بارون مع ولادهم. قالو لازم يكومونيكيو معاهم، فهمتوا؟ tienes que. bon نحط tener que il exprime quoi. tener que قالك expresar una obligación personal. ثانيت c'est une obligation. ثانيت tienes que هايلك. قلنا من ثاني تيجي الانفينيتيف. عندنا الويتيام هادية. قالو cuántas veces a la semana practicas deporte. قالو vengo a practicar deporte 2 a 4 veces a la semana. قالو شحال من خطرة انت دير سبور في لا سيمين. هذا قالو je viens de faire le sport قالو 2 à 4 fois في لا سيمين. بون هادية بينغو هي بينير ا في البيريفراسيس فيرباليس. elle exprime quoi. قالك expresa una acción que se aproxima. يهضروا على une action راهي جاية prochaine. une action راهي جاية تقول بينير، تستعمل بينير. ولهنا قلنا بينغو ا هايلك. هنا التاسع قالك la ley prohíbe el trabajo infantil. قالو por supuesto pero los empresarios vuelven a emplear a los niños. قالو واش قالو اسكو لا لوا جو تمنع الترافاي تاع لي زونفون. قالو على هذا قالو بصح قالو ايه جو سوبويستو بصح. قالو جو هادوك لي سوسيتي يعاودوا يولوا يخدموا لي زونفون، فهمتوا؟ بون هنايا هادي volver a هي indica una acción repetida، فهمتوا؟ volver كي تستعملوا enfin نقولوا vuelvo de la escuela وليت من ليكول، فهمتوا؟ هنا قالك تستعمل اون اكسيون اللي تتعاود، تستعمل volver. بون هذا ما كان في los perifrasis verbales. هادو ماوش كاينين. بون كامل تستعملوهم مع الانفينيتيف بوغ كيفاش قادرين يجوا في الباك. باغ اكزومبل الباك قادر يملك زعما كيما هادي سو فورم دو كيستيون ولا اون فراز. المهم يقول لك هنايا حط لي وحده من لوس بيريفراسيس فيرباليس في هذيك الجمله. المهم يعطيك جمله ويقول لك استعمل لي معها وحده من بيريفراسيس فيرباليس. معتوم على حسب الجمله هذيك اللي عطاها لك تعرف اسكو راح تحط وحده من هادو بيسك دركا كي راكو فهمتوهم تعرفوا كل وحده مع من راح تستعملوها ومع واش من لاكسيون اللي راح تستعمليها معها. دونك هذا ما كان. جيسبر كو فهمتوا الدرس تاع اليوم. نشوفكم بروشان درس. اديوس.